ماذا سيحل بنا حال وقوع حرب نووية؟ ضحايا ناكازاكي وهيروشيما باليابان لم يعودوا مجرد أرقام بالذاكرة أو عبرة تعود إليها الإنسانية كلما استذكرت هذا السلاح الذي سيدمر الأرض، بل بات كل ضحايا النووي منذ قصفت أمريكا أول قنبلتين ذريتين أشباح يلاحقون كل جنس البشر بأن ربما مصيركم أسوأ. كابوس عاد ليقض مضجع جنس بشري كامل منذ وضع فلاديمير بوتين ترسانة روسيا النووية على أهبة الاستعداد، ملوحا بقصف كل من قد يفكر بدخول الحرب لجانب أوكرانيا ضد روسيا التي بدأت غزوا باتجاه كييف دمر البشر والشجر والحجر. لكن الحياة التي تستمر في بقاع العالم خارج أوكرانيا باتت مهددة أيضا بالزوال ودمار كل الكوكب والبشر حال اندلاع حرب نووية لم تقترب بهذا القدر منذ الحرب الباردة. محد بجهات علمية وبحثية وضع تصوراتها للنتائج الكارثية للحرب النووية، بينها جامعة برينستون الأمريكية التي نشرت مقطع فيديو لمحاكاة حرب نووية متصاعدة بين الولايات المتحدة وروسيا باستخدام مواقف واقعية للقوة النووية والأهداف وتقديرات الوفيات. فكانت الصدمة بأن التقديرات أشارت إلى أكثر من 90 مليون قتيل وجريح خلال الساعات القليلة الأولى من الصراع النووي، سيسقط جلهم في روسيا وأوروبا وأمريكا، فيما ستزداد الوفيات تباعا بشكل كبير جراء التداعيات النووية وغيرها من الآثار طويلة المدى. فكيف سيحدث رعب نووي سيحيق بكل الأرض؟ وما الذي تمتلكه روسيا وأمريكا من ترسانات وأسلحة دمار ورؤوس نووية، خاصة بعد أن تخلت الولايات المتحدة وروسيا عن معاهدات الحد من الأسلحة النووية القائمة منذ فترة طويلة، وبدأتا في تطوير أنواع جديدة من الأسلحة النووية، ووسع كلا البلدان الظروف التي قد تستخدم فيها الأسلحة النووية. لكن هل فكرت يوما بسيناريو الحرب النووية وماذا سيحل بالبشر بعدها؟ انقراض البشر بالشتاء النووي. سيناريو نهاية العالم في حالة الحرب النووية يعرف بالشتاء النووي، ولمحاكاة هذا السيناريو يفترض إطلاق أمريكا وروسيا 2000 رأس نووية من كل جانب لتستهدف مدنا وأهدافا رئيسية، ما يعني أن ملايين البشر سيلقون حتفهم خلال دقائق. لكن انقراض الجنس البشري يتعلق ب150 مليون طن من الدخان الأسود سوف ينتج عن احتراق المدن ومختلف المناطق التي ستشملها المواجهات، قبل أن تنتشر هذه الأدخنة في مختلف مناطق الأرض خلال فترة لا تتجاوز الأسابيع القليلة، لتهبط درجات حرارة الأرض إلى أكثر من 6 درجات تحت الصفر. وخلال أول سنة عقب نشوب الحرب تبقى درجة الحرارة أدنى من 4 درجات تحت الصفر لفترة عقد كامل، وسيعاني نصف الكرة الشمالي من درجات حرارة بالغة البرودة، إضافة إلى تأثر أقل قليلا من باقي مناطق الأرض، ما يعني حدوث تحول مناخي غير مسبوق في تاريخ البشرية، سواء من حيث سرعتها أو نطاقها. كما أن معدلات الترسيب العالمي سوف تتراجع بنسبة 45%، ومع درجات الحرارة شديدة الانخفاض لن تنجح أي محاولات لزرع المحاصيل، ما يضمن أن من لم يقضي نحبه إثر المواجهة النووية أو بالإشعاعات سوف يموت من الجوع والبرد، إضافة إلى أن اهتراء طبقة الأوزون سيسمح بتسرب كميات كبيرة من الأشعة فوق البنفسجية إلى سطح الأرض، ما سيخل بجميع المنظومات البيئية ويجعل من الصعب على الإنسان التواجد في الطبيعة. حقيبة القيامة الأمريكية. إذا كان كل الدمار يتركز هنا في هذه الرؤوس والصواريخ النووية، فإن منطلق هذا الموت لكل البشر ضغطة زر من هذه الحقيبة الأمريكية وربما من هذه الروسية، إذ إن الحقيبة النووية الأمريكية عبارة عن جهاز يزن حوالي 20 كيلوغراما، يلفه جلد أسود في شكل حقيبة يدوية،
ويطلق عليها الخبراء وصف آلة يوم القيامة، التي تستطيع تدمير العالم لما ترتبط به من قوة هائلة. وقد أطلق اسم كرة القدم أول مرة على خطة أمريكية سرية لخوض الحرب النووية ضد الاتحاد السوفيتي بضغطة زر من الحقيبة، بعد الأزمة الدولية التي تشتهر باسم أزمة الصواريخ الكوبية عام 1962. ويعود أول ظهور للخطة التي تحمل هذا الاسم إلى مايو عام 1963، قبل أن تخضع الخطة للتحديث المتكرر في وقت لاحق. وحتى يومنا هذا تبقى الحقيبة النووية الأمريكية رهن إشارة الرئيس الأمريكي الذي يستطيع تفعيل إطلاق الصواريخ النووية بأي وقت عبر إدخال رموز سرية يطلق عليها اسم رموز الذهب، التي توفرها وكالة الأمن القومي الأمريكية وتطبعها فوق بطاقة بلاستيكية تشبه بطاقات الائتمان البنكية، ويطلق عليها اسم البسكويت جراء تشابه حجمها وشكلها مع قطعة البسكويت، إذ يحملها الرئيس الأمريكي معه وتبقى خارج الحقيبة النووية. وتتضمن الحقيبة كتاباً أسود يتضمن الخيارات المتاحة أمام السلاح النووي الأمريكي من خلال رزمة أهداف، وعادة ما يكون بنك الأهداف في نسختين مختلفتين، واحدة مفصلة وأخرى ملخصة، ما يتيح للرئيس إطلاق الصواريخ بسرعة حال كان تحت ضغط، حيث يمكنه اللجوء إلى النسخة الموجزة التي تحاكي القصص المصورة بهدف تمكينه من تحديد الأهداف بسرعة وإصدار الأمر. كما تتضمن الحقيبة قائمة بالأماكن السرية الآمنة التي يمكن للرئيس الأمريكي اللجوء إليها كي يكون في مأمن، إضافة إلى معلومات أخرى حول كيفية إدخال الشفرة وتأكيد هوية الرئيس، الذي يطلع في إحاطة خاصة على أسرار وطريقة استخدام الحقيبة النووية في الساعات القليلة التي تسبق تنصيبه رئيساً للولايات المتحدة. ويتولى فريق مكون من 5 عسكريين أمريكيين مهمة حمل الحقيبة النووية للرئيس ويرافقونه بكل تحركاته حتى تكون الحقيبة في متناوله في حال حاجته إليها. كما يوجد نسختان أخريان من الحقيبة الأمريكية النووية، إحداها مع نائب الرئيس والأخرى تبقى داخل البيت الأبيض. حقيبة الجحيم الروسية. مقابل حقيبة يوم القيامة الأمريكية تقف حقيبة مفتاح الجحيم الروسية، وهي حقيبة لا تقل شأناً ولا رعباً وموتاً وقتلاً عن سابقتها، إذ ترافق الرئيس الروسي أينما حل، ويطلق عليها اسم كازبيك، وهي عبارة عن جهاز يمكنه تشغيل منصات إطلاق الصواريخ النووية. ويعود تاريخ ظهور الحقيبة النووية الروسية إلى بداية الثمانينيات، حيث يرجح أنها دخلت الخدمة في العام 1984، وباتت منذ ذلك الحين ترافق الرئيس الروسي مثل ظله، ويحملها عسكري مدرب بشكل خاص على هذه المهمة تحت حراسة ضابط. وبحسب مصادر الروسية فإن الحقيبة النووية تتيح للرئيس الروسي إمكانية إطلاق صواريخ قادرة على تدمير قارة بكاملها، ما حدا بمراكز بحثية عسكرية تسميتها بمفتاح الجحيم. وتحيط روسيا حقيبة رئيسها النووية بقدر كبير من السرية على غرار التكتم الذي يحيط الترسانة النووية الروسية عموما. وفي مقابل بطاقة البسكويت الأمريكية التي يتم تسليمها من رئيس لآخر، تحيط روسيا حقيبة رئيسها النووية بطقس خاص يتمثل في تسليمها من الرئيس السابق إلى الرئيس الجديد في خطاب متلفز تنقل فيه السلطة النووية. وجراء قناعة روسيا بأن الصواريخ الموجهة ضدها يمكنها الوصول إلى أراضيها خلال دقيقة إلى 5 دقائق من إطلاقها، ما يستدعي رداً سريعاً وبقاء الحقيبة في متناول الرئيس بشكل دائم. كما يملك وزير الدفاع الروسي ورئيس هيئة الأركان نسختان أيضاً من الحقيبة النووية مع شفرتها السرية. وترتبط الحقيبة النووية الروسية بنظام اليد الميتة، وهو عبارة عن نظام رد نووي آلي لا يمتلكه أي بلد بالعالم إلا روسيا، حيث يقوم نظام بيريمتر محلق أو كما يسميه الغرب اليد الميتة بضربة نووية جوابية
تركز على مصدر أي هجمات نووية، إضافة لضرب أهداف أخرى محددة سلفاً، حتى لو حدثت كارثة ولم يبق في روسيا من يتخذ قرار الرد، إذ إن الرد التلقائي يتضمن إطلاق كل الرؤوس النووية باتجاه أمريكا والدول الغربية المتحالفة معها لمحوها عن وجه الأرض. ترسانة الشيطان وجهنم. تمتلك روسيا والولايات المتحدة أكثر من 90% من الرؤوس النووية في العالم، حيث تمتلك أمريكا نحو 5550 من هذه الرؤوس مقابل 6255 لدى روسيا. وبحسب اتحاد العلماء الأمريكيين، من بين الرؤوس النووية الأمريكية 3800 رأس حربي ضمن المخزون، أما بقية الرؤوس بانتظار التفكيك، كما أن هناك 1365 رأسا نوويا استراتيجيا منشورا على 656 صاروخا باليستيا عابرا للقارات، وأخرى باليستية تطلقها الغواصات والقاذفات الاستراتيجية. وتشمل عناصر الترسانة النووية الأمريكية صواريخ أرض بعيدة المدى العابرة للقارات بواقع 450 صاروخا باليستيا عابرا للقارات مينوتمان 3، إذ يحمل كل صاروخ رأسا نووية من 300 كيلو طن، ما يوازي شحنة من 300 ألف طن مادة TNT، أي أقوى ب20 مرة من قنبلة هيروشيما. كما تمتلك الولايات المتحدة غواصات نووية قاذفة للصواريخ بواقع 14 غواصة من طراز أوهايو، وضعت الأولى منها في الخدمة عام 1981، ومكن لكل غواصة أن تحمل 24 صاروخا باليستيا يمكن إطلاقها من غواصة ترايدنت 2، ويحمل كل واحد حتى 8 رؤوس نووية، أي ما مجموعه 192 لكل غواصة. وحاليا تم نشر 232 رأسا نوويا على متن غواصات أمريكية بمناطق متفرقة. أما قوة الرؤوس النووية فتتراوح بين 100 و 450 كيلو طن. ومن المرجح أن غواصات أوهايو التي تم تمديد فترة خدمتها ستستبدل بحلول 2030 بجيل جديد من الغواصات بقيمة إجمالية قدرها 350 مليار دولار. وفيما يتعلق بالقوة النووية الجوية الأمريكية، فإن الأسطول الجوي مؤلف من شقين: مقاتلات بي 52 التي دخلت في الخدمة مطلع الستينات وبي 2 الخفية، وللولايات المتحدة 115 مقاتلة بي 52 منها 101 عملاتية. ويمكن لطائرة بي 52 إلقاء صواريخ توماهوكس عابرة مجهزة برأس نووي وقنابل تتراوح قوتها بين 5 إلى 150 كيلو طن. كما تمتلك الولايات المتحدة أيضا 20 مقاتلة بي 2، منها 10 في الخدمة قادرة على إلقاء نوعين من القنابل، واحدة تصل قوتها إلى 340 كيلو طن والأخرى 1.2 ميجا طن. وبحلول عام 2022 تشير تقديرات الامتلاك روسيا حوالي 6255 رأسا نوويا، بينها 4490 رأسا حربيا ضمن المخزون الروسي الاستراتيجي، والبقية تنتظر التفكيك. وتنشر روسيا 1446 رأسا حربيا استراتيجيا على 524 صاروخا باليستيا عابرا للقارات، وصواريخ الباليستية التي تطلقها الغواصات والقاذفات الاستراتيجية. وتضم الترسانة النووية الروسية الموضوعة في الخدمة 1800 رأس استراتيجي مثبت على صواريخ باليستية عابرة للقارات، وصواريخ باليستية تطلق من على متن غواصات وقاذفات استراتيجية، و2700 رأس استراتيجي وتكتيكي ما زالت في الاحتياط. ورغم أن وزارة الدفاع الروسية لا تكشف عن معلومات تتعلق بمخزونات الأسلحة النووية الروسية، مصنفة إياها بأنها معلومات سرية، لكنها تبلغ واشنطن بها بصورة مستمرة في إطار اتفاق روسي أمريكي. ويمكن للصاروخ الباليستي العابر للقارات الروسي RS-24 ييرز الذي تم تقديمه في منتصف العقد الأول من القرن الماضي أن يضرب مواقعا داخل الولايات المتحدة. وتشير بعض التقارير
على أنه قادر على حمل 10 رؤوس نووية، وتدخل هذه الرؤوس الحربية 10 الغلاف الجوي للأرض بسرعة تفوق سرعة الصوت 5 أميال في الثانية. وتمتلك روسيا كثيرا من الأسلحة النووية المدمرة، أشهرها صاروخ الشيطان وإله البحر، اللذان يستطيعان إزالة بلدان كاملة عن الخارطة. ثالوث أمريكا الرادع. ما أن اندلعت حرب أوكرانيا وغزا جيش بوتين كييف، حتى أعلنت روسيا وأمريكا وضع ثالوثيهما النوويين بحالة تأهب. ويعبر مصطلح الثالوث النووي عن الصواريخ الباليستية العابرة للقارات، والصواريخ الباليستية التي تطلق من الغواصات، والقاذفات الثقيلة المجهزة بأسلحة نووية. ورغم أن الولايات المتحدة لطالما أعلنت أن ثالوثها النووي للردع فقط، إلا أن واشنطن بدأت مؤخرا بربط القاذفات الاستراتيجية والصواريخ الباليستية والغواصات النووية مع تبني خيار نووي لصواريخ باليستية وكروز تطلق من الغواصات والطائرات بشحنة أقل وقدرة تفجيرية كبيرة، بعدما اشتكت قيادات عسكرية أمريكية من أن الثالوث النووي بات يعتمد جزئيا على مخزون بال من الأسلحة وأنظمة التسليم. محد بالولايات المتحدة تطوير نوع جديد من الصواريخ النووية عالية القدرة وتعديل عدد صغير من رؤوس الصواريخ الباليستية التي تطلق من الغواصات، مع تطوير صاروخ كروز جديد مزود برأس حربية نووية ويطلق من البحر. وهذه الصواريخ الجديدة ستستطيع احتواء أي هجوم جوي نووي روسي، مع احتفاظ واشنطن بقدرات نووية هجومية من خارج أراضيها عبر ترسانة نووية كبرى تشمل 150 رأسا نوويا من نوع B-61 مخزنة في دول أوروبية. كما بدأت البحرية الأمريكية بناء غواصتين نوويتين من فئة كولومبيا، وتتميز بأنها من أكثر الغواصات الصاروخية تطورا في العالم، حيث بلغ سعر العقد نحو 10 مليارات دولار. وتصل مدة عمل هذه الغواصات إلى عام 2084 ضمن مخطط وزارة الدفاع الأمريكية لتحل غواصات كولومبيا النووية محل غواصات أوهايو التي ما زالت تعد أحد عناصر الثالوث النووي الأمريكي. وصاروخيا شرعت الولايات المتحدة بالعمل على تطوير صاروخ مجنح حديث مزود برأس نووي تصل قيمته ل30 مليار دولار، تعود 12 مليارا منها إلى الرأس النووي W-81، بحيث تتزود به القاذفات B-52 القديمة وB-21 الحديثة، ما يزيد بشكل ملموس من القدرات الهجومية للثالوث النووي الأمريكي. كما أبرمت الحكومة الأمريكية مؤخرا عقدا بقيمة ملياري دولار مع شركة رايثيون لتطوير المنظومة القتالية النووية بعيدة المدى LRSO. محد بمكتب الميزانية في الكونغرس تقدير إنفاق 634 مليار دولار لتطوير الثالوث النووي. ثالوث روسيا الشيطاني. يبدو أن الإنفاق الروسي لتطوير ثالوثه النووي لا يقل عن نظيره الأمريكي، إذ إن القوات النووية البرية الروسية تشكل أساس قوات الصواريخ الاستراتيجية، وتضم منصات برية ثابتة وذاتية الحركة للصواريخ الاستراتيجية العابرة للقارات. وقد بنت موسكو بموجب خطة تطوير الثالوث النووي منصات ثابتة تحت الأرض لصواريخ فويفيد المسماة الشيطان من قبل الناتو، ومنصات لصواريخ يارس الحديثة وسارمات الحديثة الخارقة العاملة بالوقود السائل، إضافة لمنصات ذاتية الحركة لصواريخ توبول وتوبول M العاملة بالوقود الصلب. أما صواريخ سارمات المسماة الشيطان 2 بحسب الناتو فبوسعها بلوغ أي نقطة على سطح الكرة الأرضية والدوران حولها عدة مرات. وفي الجو طورت روسيا صواريخا نووية وطائرات استراتيجية لحملها، ومن أحدث تلك الأسلحة صاروخ كينجال فرط الصوتي الذي تفوق سرعته 10 أضعاف سرعة الصوت، وتحمله حاليا مقاتلة ميغ 31 وتطلقه إلى مدى 3000 كيلومتر، مع إمكانية حمل كينجال من قبل الطائرات تو 160 ومقاتلات الجيل الخامس. كما طور الروس مؤخرا صاروخ كاليبر الباليستي أو المجنح الذي يمكن أن يتزود برؤوس كلاسيكية ونووية على حد سواء،
ويتم حمله من قبل طائرات مطورة من طراز تو 160 المسماة البجعة البيضاء، وتو 95 الملقب بالدب، وتو 22 المطورة. وفي البحر تمتلك روسيا سفن وغواصات نووية استراتيجية، من أهمها غواصات بوري مثل يوري دولغوروكي والأمير فلاديمير مونوماخ، إضافة إلى الغواصات النووية متعددة المهام مثل غازان وسيفروديفينسك من مشروع ياسين وياسين إم، والغواصة النووية الاستراتيجية كيناز فلاديمير، وهي الغواصة الرئيسية من مشروع بوري أي. ومن أحدث القوات النووية البحرية غواصة بوسيدون المسيرة النووية القادرة على تدمير دول ومدن كاملة بصواريخ نووية موجهة عابرة للقارات، فيما تتسلح معظم الغواصات الروسية الأخرى بصواريخ بولافا العاملة بالوقود الصلب، ويبلغ مدى عملها 8000 كيلومتر. كما تحمل السفن النووية الروسية حاليا الصواريخ المجنحة كاليبر، على أن تتزود أيضا قريبا بصاروخ تسيركون فرط الصوتي. ورغم معرفة البشر أن نشوب حرب نووية قد يسبب موجة انقراض جديدة، إلا أن ولها الإنسان بالحروب والصراعات والنزاعات قد يؤدي بالكوكب إلى كارثة ربما ستكون هذه المرة قاصمة وتضع حدا لوجود الإنسان على الأرض.